السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، نرجو أن تكونوا في أتم الصحة والعافية. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. الحيتان من أضخم الحيوانات الموجودة على الأرض بلا منازع، ولا سيما الحوت الأزرق. والحيتان من الثدييات وتعيش في البحار والمحيطات وتلد فيها، وكان البشر يصطادون الحيتان خلال القرون الماضية للحصول على لحمها وكمصدر للمواد الأولية الثمينة كالشحوم والزيوت. ومعنا في هذا الفيديو 10 من أغرب الحيتان لن تصدق أنها موجودة بالفعل. ولكن أولا وفضلا لا تنسوا دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. رقم 10. الحوت الرمادي. الحوت الرمادي، والمعروف أيضا باسم حوت كاليفورنيا وحوت الصحراء، وهو حوت باليني يصل طوله إلى 15 مترا ويصل وزنه إلى 41 طنا. ويأتي الاسم الشائع للحوت من البقع الرمادية والبقع البيضاء على جلده الداكن. وكان يطلق على الحيتان الرمادية اسم سمكة الشيطان بسبب سلوكها القتالي عند اصطيادها. وينتشر الحوت الرمادي في شرق المحيط الهادئ، وهو من الحيتان المهددة بالانقراض. والحوت الرمادي له لون رمادي داكن ومغطى بأنماط رمادية وبيضاء مميزة، وهي ندوب تتركها الطفيليات التي تتساقط عليها في مناطق التغذية الباردة. وعادة ما يتم التعرف على هذه الحيتان من سطحها الظهري والندبات والبقع المرتبطة بالطفيليات. وفي مايو عام 2010 تم تأكيد رؤية حوت رمادي قبالة البحر الأبيض المتوسط. وفي يونيو عام 2013 شوهد حوت رمادي قبالة سواحل ناميبيا. رقم 9. حوت أمورا. حوت أمورا أو حوت الزعنفة القزم، فلقد تم وصفه على أنه قزم صغير لحوت بريدي. وأكدت أدلة وراثية وفيرة أن حوت أمورا فرع مبكر من سلالة الحيتان، وربما يكون أكثر ارتباطا بقريبه الأكبر الحوت الأزرق، فيشبهه في مظهره العام، ويتشابه مع الحوت ذو الزعنفة الأكبر، فكلاهما له فك سفلي رمادي غامق، وعلى الجانب الأيمن رقعة بيضاء وخط داكن للعين. وأظهر حوت أمورا الذي شوهد قبالة كاليدونيا الجديدة وجزر سليمان ندوبا ممتدة من لدغات سمك القرش، مما يشير إلى مرونة الحوت القزم وإلى أنهم غاصوا في المياه العميقة. وحوت أمورا هو من بين أصغر الحيتان، ورغم هذا فقد يصل أقصى طول حوت أمورا القزم إلى 10 أمتار. رقم 8. حوت كيكو. وتم القبض على حوت كيكو بالقرب من أيسلندا في عام 1979، وبيع إلى حوض الأسماك الأيسلندي. وفي عام 1982 تم بيع كيكو لشركة ميرينلاند في شلالات نياجرا أونتاريو كندا. وفي هذا المرفق الجديد بدأ الحوت في تقديم عروضه للجمهور، ولكنه كان يتعرض للتخويف من قبل حيتان الأوركا القديمة. وتم بيع كيكو بعد ذلك إلى مدينة ملاهي في مكسيكو سيتي في عام 1985، وهناك أطلق عليه اسم كيكو، وهو اسم ياباني نسائي يعني محظوظ. وعند وصوله إلى أوريغون في عام 1996 فتم إيواء كيكو في حاوية خرسانية جديدة تحتوي على مياه البحر، وكانت تجربته الأولى مع هذا الوسط، فازداد وزنه بشكل ملحوظ. وبعد كثير من الملاحقات لإطلاق سراحه، فتم إطلاق سراحه في نهاية المطاف في خليج كليتسفيك أواخر عام 2001. ومات الحوت كيكو في خليج سيكالفيكوفورك في النرويج، ومات أثناء السباحة في ديسمبر 2003 عن عمر يناهز 27 عاما، وتم تحديد الالتهاب الرئوي كسبب محتمل للوفاة. رقم 7. حوت 52 هرتز. الحوت 52 هرتز هو حوت فردي من الأنواع غير المحددة، والتي تطلق أصواتا عالية وغير عادي للغاية، يبلغ 52 هرتز، وهو تردد أعلى بكثير من أنواع الحيتان الأخرى ذات أنماط الهجرة التي تشبه إلى حد بعيد هذا الحوت. وتم اكتشافه بانتظام في العديد من المواقع منذ أواخر الثمانينيات، ويبدو أنه الحوت الوحيد الذي يصدر نداء حوت بهذا التردد، وقد وصف بأنه الحوت الوحيد في العالم. فكان النداء الصوتي لحوت 52 هرتز كان بتردد فريد من نوعه، ولا يشبه أنماط الاستدعاء عند الحيتان الزرقاء أو الحيتان الزعنفية، فهي نداءات متغيرة بشكل كبير في نمط التكرار والمدة والتسلسل. وتعمقت الأصوات قليلا منذ عام 1992، مما يشير إلى أن الحوت قد نما أو نضج. وأيا كان السبب البيولوجي الذي يكمن وراء صوته العالي التردد بشكل غير عادي،
فلا يبدو أنه يضر ببقائه، وعلى ما يبدو أنه يتمتع بصحة جيدة. رقم 6. حوت ساي. وحوت ساي هو حوت باليني، وهو الثالث حجما بعد أكبر الحيتان، وهما الحوت الأزرق والحوت الزعنفي، ويعيش في معظم المحيطات والبحار المتجاورة، ويفضل البحار العميقة البعيدة عن الشواطئ، وكما يتجنب المياه القطبية والاستوائية والمياه شبه المغلقة. ويصل طول حوت ساي إلى 19 أمتار ونصف، ويصل وزنه إلى 28 طنا، وهو يستهلك يوميا ما معدله 900 كيلوغرام من الغذاء، والذي يتكون بشكل أساسي من مجدافيات الأرجل والإيفوزيات وغيرها من العوالق الحيوانية. وهو واحد من أسرع الحيتان، إذ يمكن أن تصل سرعته إلى 50 كيلومترا في الساعة. رقم 5. الحوت توم العجوز القاتل. وكان حوت توم العجوز حوتا قاتلا من حيتان الأوركا، وكان معروفا لصياد الحيتان في ميناء إيدن، نيو ساوث ويلز، على الساحل الجنوبي الشرقي لأستراليا. ويبلغ طول حوت توم العجوز إلى 7 أمتار ووزنه إلى 6 أطنان. وكان يعتقد قديما أن توم العجوز هو زعيم مجموعة من الحيتان القاتلة، والتي ساعدت صياد الحيتان عن طريق رعي حيتان البالين في خليج توين فولد. وكان يحصل في المقابل من الصيادين بأكل اللسان والشفتين كنصيبه من القتل، وهي ممارسة تعرف باسم قانون اللسان. وتشير بعض الشائعات قديما إلى أن حيتان الأوركا ساعدت الصيادين في صيد أسماك القرش. وفي سبتمبر عام 1930 تم العثور على حوت توم العجوز ميتا، وتم الحفاظ على عظام توم العجوز، ويتم عرض هيكله العظمي الآن في متحف كيلر. رقم 4. الحوت الزعنفي. الحوت الزعنفي المعروف أيضا باسم حوت الزعنفة الظهرية، هو من رتبة الحيتان البالينية، وهو ثاني أكبر الحيتان حجما، وثاني أكبر حيوان على سطح الأرض بعد الحوت الأزرق، فهو ينمو ليصل لما يقارب 24 إلى 27 مترا تقريبا. ويتميز الحوت الزعنفي بشكله الطويل والانسيابي، وباللون الرمادي الذي يغطيه فيما عدا المنطقة البطنية حيث يسودها لون زاهي. وينتشر الحوت الزعنفي في جميع المحيطات الكبيرة بشكل عام، سواء كانت قطبية أو استوائية، ويكثر في البحار المعتدلة أو الباردة، ولكنه يغيب في البحار التي تنتشر فيها كتل الجليد الطافية في القطبين الشمالي والجنوبي. ويتغذى الحوت الزعنفي بشكل أساسي على الأسماك الصغيرة والحبار والقشريات. رقم 3. حوت شمال الأطلسي. وحوت شمال الأطلسي هو حوت باليني، وتتميز حيتان شمال الأطلسي بطبيعتها سهلة الانقياد وسلوكيات التغذية البطيئة على السطح، وميلها للبقاء بالقرب من الساحل، ومحتواها العالي من الدهون مما يجعلها تطفو على سطح المياه، والتي أنتجت عوائدا عالية من زيت الحوت. وهذه الحيتان كانت ذات يوم هدفا مفضلا لصائد الحيتان. وحوت شمال الأطلسي لونه رمادي غامق إلى أسود، مع وجود بقع بيضاء على بطونهم أو حلقهم أحيانا. وتوفر قشور الحوت هذه موطنا لمستعمرات كبيرة من قمل السياميد أو قمل الحوت. ويبلغ متوسط طول حيتان شمال الأطلسي البالغة من 13 إلى 16 مترا، وتزن ما يقرب من 40 إلى 70 طنا. وأكبر العينات التي تم قياسها كان طولها 18 مترا، ووصل وزنها إلى أكثر من 100 طن. رقم 2. الحوت القاتل تيليكوم. تيليكوم كان من حيتان الأوركا الأسيرة، وكان تيليكوم متورطا في مقتل 3 أشخاص، والذي قضى معظم حياته في العروض في سي وورلد أورلاندو بولاية فلوريدا. وكان قد تم القبض عليه في أيسلندا عام 1983 بالقرب من ريكيافيك، وتم نقله لاحقا في عام 1992 إلى سي وورلد أورلاندو بولاية فلوريدا. وظهر تيليكوم بشكل كبير في فيلم وثائقي لعام 2013، والذي يدعي أن تيليكوم في الأسر يعاني من أضرار نفسية، وسيصبح عدوانيا بشكل غير طبيعي. فلقد كان تيليكوم حوتا ضخما من الأوركا الأكبر في الأسر، وبلغ طوله 7 أمتار ووزنه حوالي 6 أطنان. وأعلنت سي وورلد في مارس عام 2016 أن صحة تيليكوم تتدهور. وفي يناير عام 2017 أعلن عن موت تيليكوم، وكان سبب الوفاة عدوى بكتيرية. رقم 1. حوت موكاديك. وكان موكاديك حوتا من الذكور، عاش في المحيط الهادئ في أوائل القرن التاسع عشر، وعادة ما يتم مواجهته في المياه بالقرب من جزيرة موكا قبالة الساحل الأوسط لشيلي. فلقد كان موكاديك حوت ألبينو، ونجا من العديد من المناوشات مع صياد الحيتان، ولكنه قتل في النهاية في عام 1838.
ولقد كان كبيرا وقويا وقادرا على تدمير أي مركب يصادفه، وكان نجاؤه من المواجهات الأولى إلى جانب مظهره غير العادي سرعان ما جعله مشهورا بين صياد الحيتان. فلقد حاول العديد من اصطياده، وكان موكا ديك يبدو مطيعا تماما، وكان يسبح أحيانا بجانب السفينة، ولكن بمجرد مهاجمته ينتقم بشراسة ومكر، وكان يصدر صوتا ثم يهاجم بقوة، لدرجة أن جسده بالكامل يخرج أحيانا تماما من الماء، فكان يخافه الصيادون على نطاق واسع عندما يكون مضطربا. شكرا لكم أعزائي على المشاهدة، تحية طيبة لكم جميعا، ونلتقي بكم في الفيديو القادم على خير بإذن الله، في أمان الله ورعايته.